لو الله وهبني عيون مثل عيوني كنت حكمت العالم. ازاي؟ كان بكفي اطلع بالواحد هيك او هيك، لكن صار مثل الخاتم بين ايدي. للدرجة؟ ولو الله وهبني مثل القلب يلي عندك لكنت اسعد انسان بالعالم. كفاية بقى، لحسن بعدين ابقى مغرورة. والله عم احكي عن جد، بكفي كيف تصرفتي مثل الملاك الحنون مع هيدا مجنون القصر احمد. الانسان لا يشكر على واجب. برافو عليك، تستاهلي بوسي. عجبني فيكي انه انت مثلي ما بتحب الكسل. الله يرحمها ستي، كانت تقلي اقتول اسرق انهاب، اعطي الشبكات بلا رصيد، سندات ما بتندسي، بس اوعى تدسي الكسل عيب. لكن ساعات الكيد بيكون ضروري. بس لما بيكون ابيض. لا، لما الراجل يكذب على مراته. برافو عليك، تستاهلي بوسي. ليتش فاتيري. قدامك فارس همام الجميل المحية، وبعد ثلاث ساعات يمكن ثلاث دقايق ثلاث ثواني حتسمعي منه خبر مفرح. الخبر المفرح صحيح، يوم ألبس طرحة الفرح. برافو عليك، تستاهل عليها بوسي. عطيني شفتيرة بهاتي. يا بختو، انت غريب عن الحب زي ما انت غريب عني. جربت الحب وفشلت؟ ما جربتش من الاساس، عشان عارف ان نهايته الفشل، وما عنديش استعداد اعيش لحظات الفشل. انا اللي متعود انجح في الحياه. لازم تجرب مره. اللي زي مش لازم يحب. ليه؟ عشان ما ينصدمش في النهايه لما يكتشف انها حبته عشان فلوسه. فلوسه؟ اه صحيح، لكن في اغنياء كتير زيك حبوا واتجوزوا عشان سعد. كده جواز الاغنياء مش جواز قلب على قلب، جواز ثروه على ثروه. طب حب واتجوز واحدة فقيرة؟ هدور على واحدة. تفضل. انت انسان رقيق وانت احلى واحدة بالدنيا. هل دي بقى تسهل عليها بوسك؟